السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي نجلة، وأنا صغيرة كنا دايما نروح نزور جدي، أنا وماما، ونتجمع هناك وخالته وكده. كان بيبقى يوم لطيف عشان كنت بقابل بنات خالاتي وبلعب معاهم. إنما لما كنا نروح وكان يبقى فيه زيارة ونتأخر والاقي إن احنا هنبات، كنت دايما ببقى قلقانة، مش مرتاحة للشقة نفسها، حاسة ان فيها حاجة مش مظبوطة او حاجة غلط بس مش مدركاها. وكنت دايما لما اجي اقعد اختار المكان اللي انا هقعد فيه يكون كاشف لي معظم المكان اللي قدامي. ولما كبرت، خاصة بعد ما غبنا فترة عن مصر وسافرنا ورجعنا، حسيت ان مجرد اللي كان بيحصل دي هواجس او تخيلات اطفال، ما اعتمدتش عليها ونسيتها تماما. بدأت لما اروح ازور جدي او نتجمع هناك اخد الامور عادية جدا، لحد ما جدي توفى واصبحت الشقة دي ميراث هنتواجد فيها بصفة مستمرة. وبالفعل قعدنا هناك، انا وماما واختي واخويا، وكمان اوقات كتير كانت بتيجي خالتي تقعد معانا شويه. ومن هنا هتبتدي الحكايه. كنت ببقى قاعده اوقات في الصاله اسمع فيها صوت الستاره وهي بتتفتح، ابص حواليا ملاقيش اي تغيير، اقول ربما تكون الستاره اللي في اوضه الصالون. ادخل اوضه الصالون الاقي فيها ستاره مظبوطه، مفيش اي حاجه. بعد شويه تاني اسمع زي ما يكون في حد ماسك الستارة وبيشدها وبيرجع يقفلها تاني، يعني زي العيال الصغيرة ما بتلعب كده، يشد الستارة ويقفلها تاني. واسمع صوت الحلق بتاعها وهو بيجري في الماسورة. ارجع تاني ادخل اوضه الصالون، مفيش حاجه. اروح الاوضه التانية، مفيش حاجه. الف على كل الغرف، مفيش اي حاجه، يعني ستاره زي ما متسابه، حتى مفيش اي اثر نقدر نقول ان ممكن تكون الستاره اتحركت. بعدين اجي ارجع اقعد مكاني، اسمع صوت ادراج المكتب اللي في اوضه الصالون بتتفتح وتتقفل بشكل عشوائي. افتح الباب الاقي الادراج مقفوله زي ما هي. اروح احاول افتح اي درج منهم الاقيه مقفول بالمفتاح زي ما هو بالظبط، يعني مستحيل يكون اتفتح، بالرغم ان انا ببقى متاكده 100% ان انا سامعه الصوت والصوت بوضوح، لدرجه ان ببقى حاسه ان لو كان في حد معايا هيسمع الصوت معايا. ابتدى ان انا عدم الارتياح للشقه يرجع لي تاني، ابتديت ان انا اقلق شويه. وكنت اجي لما اكون قاعده في اوضه النوم، كان في حصيره بلاستيك محطوطه في الصاله، حاجه كده عامله زي السجاد بس بلاستيك كبيره. لما حد بيمشي عليها بتسمع صوت خطواته كده وهو ماشي عليها. انا قاعده في اوضه النوم اسمع صوت خطوات ماشيه على الحصيره، اسمع صوت باب الاوضه الداخليه وهو بيتقفل. ارجع تاني الف الاقي الابواب كلها مفتوحه، مفيش اي حاجه. ارجع اقعد في الصاله، اقول بلاش اقعد في الغرف، خليني قاعده في الصاله، انا كاشفه الغرف كلها. اقعد في الصاله اسمع صوت السراير اللي في اوضه النوم بتزيق وكأن حد جه نام عليها. حتى كمان لما ماما كانت جت من الشغل وقعدت معايا وسمعت صوت السرير، قلت لها سامعه حاجه؟ قلت مش سامعه السرير. طب استني كده شويه. هي فعلا برضو سمعت صوت السرير، بس قالت لي لا عادي، ده السرير بيريح. قلت لها بيريح ازاي؟ يعني ايه السرير يريح لوحده؟ السرير ده بيعمل صوت لما انا اجي انام عليه، يعمل صوت لما اجي اقوم بيعمل صوت، لكن ازاي يعمل صوت لوحده؟ قالت لا عادي، بس ممكن يكون بيبقى هو مثلا واخد وضع، يعني وقبل ما بيجي يرد ببطء فبيعمل الصوت ده متاخر، كون انت قايمه ولا حاجه ما سمعتيش الصوت. ابتدي اركز وانا قايمه من السرير، اسمع صوت تزييقته تمام وهو بيروح ويرجع في مكانه، وبعد شويه اسمع صوت التزييقه تاني وكأن حد برضو نام عليه. بالليل نمنا، وانا نايمه في بدايه نومي حسيت زي ما يكون في كف حد تحت الغطا
جاي هيقرب مني، وبالفعل لمس ايدي، صحيت مفزوعة، شلت الغطا ما لقيتش حاجة. في اليوم التاني وانا نايمة حصل نفس الموضوع، شلت الغطا برضو ما لقيتش حاجة. بعد كده تاني برضو حصل نفس الموضوع، بس المرة دي انا كنت صاحية وقاعدة على السرير. حسيت فعلا بحركة على السرير، وبإيد على السرير بتتحرك، لمست في ايدي، مسكتها، لقيت الايد دي بتشد عشان تفلت من ايديا، وانا ماسكاها بكل قوتي وبشدها اكتر عشان اطلعها من تحت اللحاف. بصراحة انا معرفش القوة او الجراءة دي جات لي ازاي، وازاي انا عملت كده وتصرفي كان كده. فجأة ماما ندهت لي نجلة. مرة واحدة الايد اللي انا كنت ماسكاها اختفت، وكأني كنت ماسكة الهوا، وايدي قفلت على الفاضي ونزلت على السرير على الفاضي. رفعت الغطا ما لقيتش حاجة. فضلت كده يعني شبه يوميا ابقى قاعدة جوه اسمع ان في كوباية وقعت اتكسرت في المطبخ، اروح في المطبخ ما لقيش حاجة. قاعدة جوه اسمع صوت طبق، اروح ما لقيش حاجة. وفي مرة وانا قاعدة سمعت صوت غطا الحلة، وهو كأن في حد بيشيله من الحلة ورجع رماه على الارض. جريت على المطبخ، انا فعلا المره دي لقيت الغطا على الارض. في الوقت ده ايقنت ان في حاجه مش مظبوطه. في يوم كنت انا في نايمه، وبعدين قمت من النوم ورحت شربت، وبعدين رجعت لسه هبتدي انام وانا وشي في المخده كده، فلسه هبتدي انام. وفي اللحظه دي سمعت صوت خطوات رجل لطفل صغير بتمشي في الطرقه الممر، وكأنها بالظبط جاية في اتجاهي على السرير. وفجأة مسك شباك السرير وتسلقه ودخل ايده ما بين فتحات شباك السرير. حسيت بكف الطفل ده وهو بيخبط على رجلي. نجلة نجلة نجلة، بالظبط بالطريقة دي. بعد كده الطفل ده رجع نط على الارض، وسمعت صوت النطة كويس، وبعدين سمعت صوت خطوات الرجل على البلاط وهي بتلف حوالين السرير عشان يجيلي. من شدة الرعب هنا جسمي اتخشب، ومرة واحدة فقد القدرة ان انا احرك جسمي، ايديا او رجليا، مش عارفة ليه. الخطوات بتقرب، رعبي زاد لدرجة ان انا ما بقتش يعني ما بقتش حاسه بالرعب اللي موجود دلوقتي، بقدر ان انا مرعوبه من المجهول لما الاقي الطفل ده في وشي وشكله هيبقى ايه. وعايزه ان انا انده على ماما عشان اللي بيحصل. من شده الخوف فتحت بقي، مش عارفه انده، صوتي مش موجود. حاولت ان انا انده او حاولت ان انا اطلع صوتي اكتر من مره، لدرجة اني عملت في اللحظة دي صوتي رجع، وقدرت انده على ماما. ماما فعلا صحيت من النوم مرة واحدة، قالت في ايه؟ في اللحظة ديت انا قدرت اتحرك وكأن لم يكن اي شيء، وجسمي كله بيتحرك ومفيش اي حاجة. فبصلت لها وقلت لها لا مفيش. هي قالت لي طيب انا هاجي انام جنبك. وكان ما ينفعش انكر ساعتها ان الشقة دي ممكن اكون انا بتخيل او بتوهم وتكون الشقة دي ما فيهاش حاجة. الواقعة كانت شديدة صعب انكارها. هنا بقى انا يعني بدأت ان انا اتجرأ يمكن من الحاجات اللي حصلت. قررت ان انا مش همشي من الشقة ومش هقول لحد، وهبتدي افكر اللي بيحصل ليه، وايه اسبابه، ايه الهدف منه، ايه الغاية من اللي بيحصل. كانت اول خطوة قررت ان انا امشيها اني اسأل معارفي على شيخ، بس يكون شيخ حقيقي، يعني ما بيعملش اي حاجة غير بالقرآن،
ما بيتقاضاش اي اموال مقابل الخدمات اللي هو بيعملها علشان انا يعني اكون مصدقاه. ولحد ما الاقي الشيخ ده جبت ورقة وقلم وابتديت ان انا اسجل كل حاجة بدقة فاتت، اسجل كل حاجة بدقة هتبتدي تحصل لحين ما قابل الشيخ بالمواصفات ديت. والمفاجأة في الأحداث اللي هتبتدي تحصل، المفاجأة الأكتر في مقابلة الشيخ والكلام اللي دار ما بيننا، والمفاجأة في اللي بعد كده. كل ده هيتقال في الجزء التاني بتاع القصة. سلام عليكم.